السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم جيت نوجد العشاء ديالنا وقلت نقتسموا معكم واحد العشاء اللي هو مغربي 100%. على بركه الله غادي نصايبوا الشرموله اللي غنعمر بها السرديل. درت انا الربيع قزبور ومعدنوس والثومه ونص حامضه معصوره وشويه الكمون وشويه البزار، وهنا غنضيف التحميره والشاونيه واحد كيفاش كيسميها، وغادي نضيف شويه ديال السودانيه حاره بزاف، غندير غير شويه هكا، راه فريمون راس معلقه صغيره، وغادي تقدروا تستغنوا عليها. وغادي ندير ملح ملعقه صغيره على حسب الكميه اللي عندي ديال الحوت. انا راه كميه واقيلا 2 كيلو. وغادي نضيف شويه سكينجبير، والتسكينجبير ما كنكتروش، كندير واحد شويه باسكو حار بزاف. وعندي هنا الخرقوم البلدي كندير واحد الملعقه صغيره، وكنضيف زيت الزيتون اللي كنكون مصايبها على اليد في الدار، كنكون مشرملها بواحد الطريقه زوينه. دابا نقتسمها معكم ان شاء الله. كتنسم الاطباق، جميع الاطباق اللي كندير كنسمها بها، كتجي رائعه بعده تنسيمات ان شاء الله. دابا نقتسمها معكم. كندير شويه زيت الزيتون اللي كنكون منسماها بزاف د الحاجات ان شاء الله غادي نقتسمها معكم. كتعطي واحد المذاق رائع لهذا الحوت. وكل زيت باش كيفاش كترافقيها في الوصفه، باش كترافقيها. المهم كندير شويه زيت الزيتون وكنشرمل هذيك الشرموله كامله، تندخلها مزيان في العطر مع العطريه والزيت، وهي باش غادي نعمر ان شاء الله هذا السرديل. وهذا السرديل ماشي داك السرديل الكبير، هذا واحد السرديل صغير وطري، ماشي داك السرديل الكبير كيكون شويه فيه الريحه شويه مجهده. هذا السرديل صغير وطري، واخا شويه كيعذب باش كتنقيه تيكون صغير، ولكن الصراحه زوين بزاف. وكنشرمل ديك الشرموله كامله، كنحركها مع العطريه حتى كتنسجم، وهي باش غادي نعمر ان شاء الله هاد السرديل. نرجع لكم. فوالا غادي نهز السرديل، غادي نفرش تفريشه هكا في الطبسيل في واحد الاناء كبير، وان شاء الله غادي نعمرها بالشرموله، وغادي نسدو وحده فوق وحده. المهم نخليو لكم تشوفوا كلشي بعينيكم ان شاء الله. وهنا هزيت المقله، درت فيها شويه زيت الزيتون، وغادي ندير فيها التكتوكه اللي كترافق السمك، كتجي رائعه التكتوكه مع السمك كمرافق. وكندير الثومه اللي كنكون قطعتها رقيقه ولا تطحن، كتجي حتى مطحونه مزيانه. هنا انا قطعتها رقيقه ودرتها مع ديك الطماطم اللي كنكون قشرتها وقطعتها مربعات صغار. وغادي نضيف عليها التوابل اللي كتمشى مع الحوت بحال الزعتره والزعتر، شويه التحميره، الابزار، الكمون والخرقوم والسكينجبير. وكندير الفلفله الحمراء اللي كنكون شويتها وحيت ليها جلده ديالها وقطعتها الى شرائح طوال هكا، ممكن تقطعوها رقيقه اكثر من هكا. وكندير شويه ديال كونسونطري دو طوماط ومطيشه ديال الحك هكا، كندير واحد الملعقه صغيره، كتعطي اللون التكتوكه وكتعطي ليها داك المذاق. وصافي غادي نخلط هاد العناصر مع بعضها، وغادي ان شاء الله نديرها في فوق النار، وغادي نخليها تبقى طيب على المهل، وغادي نبقى نزيد لها مره الماء الا محتاجه الماء حتى ما يبقاش عندي هذاك الطماطم دايره مربعات باينين. وكندير واحد الفلفل الحار كيجي زوين حتى هو معها مع هاد الصلصه ديال التكتوكه. صافي غادي نديها على نار، وغادي ندير نار متوسطه، وغادي نضيف شويه ديال الماء ونخليها طيب على خطره حتى طيب ان شاء الله، وغادي تشوفوا معايا. اما بالنسبه للسمك صافي راه كملت الكميه كاع اللي عندي، طويتها على داك الربيع اللي عمرت به. وغادي نهز واحد الاناء غندير فيه شويه د لافارين او الطحين، وكنبقى ندوز هكا الاسماك كاع اللي عندي في هكا في الطحين، وكنحطهم في واحد الاناء حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي، وباش ما يلتصق لياش في المقلاة الا كنت غنقليه في الزيت هكا على هذا الشكل.
ما كندير ليه ضروري لا فارين، وإلا كنت غنديرو في الفرن ما كيحتاجش ندير ليه لا فارين، ما كنديرو في واحد الطاوه ديال لاطا ديال الفران وصافي، ما كيلتصق ما والو. غنرجع لكم ان شاء الله. هنا في الكسكاس درت واحد شويه ديال القوق وشويه ديال اللوبيا الخضراء، كنفورهم، بغيت ندير بهم واحد الشلاضه، والتكتوكه راهي كطيب. ورانا بديت كنطيب في الحوت هكا، كندير مقله فيها الزيت وكنخليها حتى تسخن، وكنبقى نطيب الحوت شويه بشويه. ما كنجهدش عليه النار باش ما يتحرق لياش، خصو يطيب زعما بالمهل ويطيب مزيان من الداخل. وتنحاول ندير كاع الكميه اللي كافيه هكا، وتنبقى ان شاء الله نحضيه، وتنبقى ندورو من الجهه الاخرى حتى يطيب من التحت، وندورو على الجهه الاخرى. وكنكون دايره واحد الاناء هكا تبصيل فاش غادي نحيد الحوت فاش غيطيب، كنكون دايره فيه واحد سميتو واحد البابي ديال المطبخ هكا باش ابسورب كاع هذاك الزيوت الفائض اللي كيخرج من ديال الزيت اللي كيخرج من الاسماك وصافي. وانا رجعت الشلاضه ديال القوق واللوبيا هي وجدت ليا تسلقات تفورات عفوا. وغادي ندير لها شويه زيت الزيتون والربيع قزبور والمعدنوس. على فكره هاد لاصالاد كتجي زوينه بزاف وخفيفه هكا للسواق العشيه، كتجي الوصفه العشاء كتجي مزيانه. وكنديرها مع شويه سيترون اللي كنعصر عليه واحد نص ديال الحامضه على هذا الشكل، وكان نضيف ليه شويه ديال التوابل ماشي بزاف، المهم غير تنسموها بشويه ديال التوابل وصافي. كيعجبني يبقى فيها المذاق ديال القوق كيجي رائع مع لو سيترون. كندير شويه الملح وكان على حسب الذوق، وكندير شويه ديال الابزار، فلفل الحار والفلفل الاسود. كندير شويه الابزار وكندير شويه ديال السودانيه، غندير غير شويه فريمون ديال السودانيه. واللي بغى يضيف الكمون كيجي رائع، الكمون البلدي هكا شويه الكمون كتجي رائع في هاد الوصفه. انا درتو في الحوت وفي التكتوكه قلت اكتفيت هنا ندير غير البزار. وصافي غادي نحرك هاد العناصر مع بعضها، كتطلع واحد الريحه زوينه صراحه من هاد لاصالاد. اللي كيعجبو القوق راه يعجبو هاد الشلاضه، كتجي منعشه زوينه بزاف، واللي سيرتو الا درتيها في الثلاجه تبرد شويه كتجي رائعه، كتكل حتى السخينه ماشي مشكل كتجي رائعه. وصافي غادي نقدمها لكم في طبيسلات وغتشوفوا ان شاء الله في الطبق الاخير. وعلى هذا الشكل كيجي الطبق ديالنا ديال العشاء، عشاء خفيف ظريف و 100% ماروكان. فوالا التكتوكه ولا سالاد ديال القوق واللوبيا. كنتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفه اللي درت لكم اليوم، وكنتمنى الا عجبتكم الوصفه ديالي تشجعوني وتشاركوا في القناه ديالي ان شاء الله باش نعطيو المزيد والمزيد ديال الوصفات ان شاء الله. خليت لكم الراحه الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلام عليكم.